صباح الخير عليكم من قلب فوتوفنتورا من اسبانيا. هاي جزيرة جدا حلوة وكبيرة، طبعا يزوروها دائما الالمان، منطقة جدا جميلة. المهم طبعا اني حتى لو بالاجازة هم ارزل اللي يحجون علي لانه ما يجوزون مني. بارحة لبسنا، طبعا اكيد اني انسانة، اني قمة الشياكة، اني قمة الاناقة، بس كل شيء بوقته حلو. البارحة لبست تنورة وشي مرتب، واني انسانة شيك، اني ممثلات هوليوود ما يلبسون مثلي، قايلة لكم 100 مرة. هذول كل اللي قدامي واللي دا اشوفهم يمي صفر. طبعا اكيد تحية كبيرة لكل الفقراء، اني ما دا احكي فقير ما فقير، اني يم كنت فقيرة. لكن لما دا يحجون علي على اللبس، احنا ترى لغينا المتابعة. هاي شنو اللبس؟ ما تستحين انتي؟ ما تخجلون على نفسكم؟ كنت امثل اني لما كنت اسوي لكم فيديوهات كنت بالشتاء، اني انسانه عايشه برا بالخارج، اني انسانه صار لي عمر، اني انسانه الناس كلها تحترمني. ام يوهانس معروفة، علم، اسمي علم بدزلدورف. جايين انتم تجون تقولون تعلموني الاخلاق؟ عمي اني هاي ممثلات هوليوود، اللبس والكشخه والهاي، هذول يعني هذول مو خوش ناس؟ يعني اسالكم سؤال، اللي دا تسووه انتم بالدول العربية اني ترى ما اسويه، مع احتراماتي لكل الناس، اكو ناس محترمه وتنحط على الراس، لكن الناس يعني انه انتم هذا اللي دا تسويه ترى هي مو بالتقميط، تعاي اقمط لك نفسي واسوي لك 100 حركة من جوا جوا. احترموا نفسكم وعيب عليكم، يعني ما تستحون والله، ما تخجلون، ما كفي لازم انتم تكونون تحترموني وتكونوا اني فخر لكم. ايش فايت لكم اني انتم تشوفون فيديوهاتي؟ وبلا هالمتابعه انقلعوا يلا واتكلوا على الله. اني هسه لابسه مايو وراح انزل على البحر. طبعا اكيد اني احتراما لكل اللي موجودين، لكل المتابعين، اكيد اكو اشياء ما اقدر اسويها، لكن هاي حياتي الخاصة واحب الحياة. طبعا عمري 53، اكلت راسي، جسمي يخبل، مو مثل جسمكم يلعب النفس اللي دي يحجون علي. طبعا اكيد اللي كل واحد حرية شخصية، اللي دي يحجون علي اكيد يلعبون النفس، خلقه سزيه، اسنانهم واقعه، جسمهم يلعب النفس. اني جسم قيمة ومركز ومال وجمال وموت وقهر. يلا اتكلوا على الله.